عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لجميع الإخوان. اليوم إن شاء الله نشوفوا أهم لي بارامتر ديال الفارياتور دو فيتاس أومرون ام اكس 2 انفرتر مع موتور اسينكرون تريفازي. غنحاول إن شاء الله ندخلو تا البلاك سيناليتيك الفارياتور. دونك أول حاجة ناليمونطي الفارياتور. دونك ناليمونطي ب 220. دونك ها هو الفاز النوتر وكتعطينا تريفازي 220. دونك اونتر فاز و فاز 220. وعندنا الموتور اسينكرون بطبيعة الحال عنده 230 تريونغل و 400 اطوال. بالنسبة للكوبلاج حنا الكوبلاج نديرو اون تريونغل لان عندنا 220 تريفاز. دونك بالنسبة لأهم لي بارامتر عندنا البارامتر الأول اللي هو مهم هو الأ 001. دونك هذا الأ 001 هذا ديال لا فريكونس دو ريفيرونس. دونك حنا لا فريكونس دو ريفيرونس غنديرو حنا من الكونسول. دونك غندخلو غنديرو 2. دونك 01 هي من البواتي دو كوموند و 02 من الكونسول. دونك حنا نديرو 02. دونك غنفاليديو. البارامتر الثاني هو الأ 002. دونك الأ 002 كتعني الران دو كوموند، واش بغيتي الران دو كوموند من الكونسول ولا من التيرمينال. دونك حنا نديرو من الكونسول. دونك ندخلو ونديرو 02. دونك باش نفاليديو الران ستوب من الكونسول. فاليدي. دونك كما كتشوفو معايا تفاليدات الران يعني من الكونسول اليمونطات لاليت. البارامتر الثالث مهم هو الأ 003. هذا لا فريكونس ماكسيمال. دونك بالنسبة لا فريكونس ماكسيمال عندنا 50 هرتز. بالنسبة للبارامتر الثاني المهم هو ديال الكورون ديال الموتور. بالنسبة للكورون ديال الموتور عندنا اون تريونغل 4.59 امبير. دونك غنمشي ندخل 4.59 امبير في البارامتر بي 012. دونك بي 012. دونك هي لامبيراج هو عطيني ماكسيمال ديالو 11 امبير. دونك انا ندير 4.59 على حساب بلاك سيناليتيك اللي عندي. ربعة فاصلة 59 امبير. دونك نفاليدي. بالنسبة لابويسونس ديال الموتور عندنا 1.1 كيلو وات. دونك غنمشيو للاش. غنمشيو للاش. عندنا الاش 003. دونك غنمشيو للاش 003. دونك غنمشيو باش ندخلو لابويسونس اللي عندنا ديال الموتور. دونك هنايا عندنا 2.2 عندنا يعني الماكسيمال ديالو. دونك حنا عندنا غير 1.1. عندنا 1.1 كيلو واط. دونك هي اللي غنفاليدي. بالنسبة للبارامتر المهم هو أ 004. دونك الأ 004 هذا ديال نومبر دو بول ديال الموتور. بالنسبة للنومبر دو بول ديال الموتور اللي عندي هنا 6 بول. دونك غندخلو غنديرو 6 بول. دونك هو اللي عندي. بالنسبة للبارامتر المهم هو الاف. نمشيو الاف. بالنسبة للاف 001 هادي ديال لا فريكونس دو سورسي. دونك هي فيها 0. دونك من هنا تقدر تفاري لا فريكونس دو سورسي. بالنسبة للبارامتر الثاني عندنا اف 002. هذا ديال الاكسيليراسيون حنا دايرين 20 سكوند. دونك وكاين الاف 003 ديال الديسيليراسيون. دونك حتى هو فيه 20 سكوند. بالنسبة للبارامتر المهم ديال يعني السي. دونك هنايا السي عندنا سي 001 هادي ديال ملتي فونكسيون انبوت. دونك عندنا فيها 0. كاين سي 002. دونك هي ملتي فونكسيون ديال انبوت.
وكاين سي 003 هي ملتي فونكسيون ديال الانبوت. وعندنا الA 082 الA 082 عندنا الA 082 هادي ديال سيليكسيون دو طونسيون. دونك بالنسبه للاطونسيون اللي عندي انا 230 دونك هي اللي عندي. دونك هادو هما لي بارامتر المهمين ديال الفارياتور مع موتور اسينكرون تريفاز. بطبيعة الحال حنا درنا كوموند لوكال اون بليس فريكونس هي كنتحكمو فيها غير من الكونسول. دونك التيرمينال ديجا خدمنا بيه في لي فيديو راه كاينين في لاشين. دونك هادو هما لي بارامتر كما قلنا المهمين. دابا غنمشي للدي. الدي عندنا الدي 001 هادي ديال لا فريكونس. دونك باش تشوف لا فريكونس هنايا كما كتشوف معايا لا ليد ديال لا فريكونس، وهنايا كاين لو كورون. عندنا الكورون تا هو ممكن تشوفو كورون دو سورسي، وكاين بليزيور بارامتر بطبيعة الحال. كاين 003 هادي ديال لو سونس، عندنا حنا دابا زيرو مكاين حتى سونس 1 لا سونس 2، وكاينين دي بارامتر لاخرين ديال لاطونسيون اكسيتيرا. دونك حنا نفيزياليزيو غير لا فريكونس، نشوفو لا فريكونس ونبداو على بركة الله باش نديرو الران ديال الموتور. دونك الران بالنسبة لا فريكونس غنمشيو ل اف 001. دونك عندنا فيها زيرو. دونك اون فوا نطلع لا فريكونس، دونك هو الموتور دونك لي طاماج. ماشي معايا حيت بارامتر اف 001 كتحكم في لا فريكونس. دونك الا مشينا ل اف 001 احنا دابا عاطين 50 هرتز. غنمشيو للدي باش نشوفو لا فريكونس دو سورسي. دونك هي عندنا زيرو اون فوا اكتيفي مارش. دونك هي لا فريكونس كتطلع كتعطينا في الاف 001 عطي 50 هرتز. اون فوا اكسيوني ستوب دونك رجع ليطا لاري. هادي كوموند لوكال. وفقنا الله واياكم الى كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.